الآيات بتلك الفترة تتمحور على 3 محاور: والشتم والوعيد لمن لا يؤمن. ما كان يحصل للذين يدعوهم ولا يؤمنون، كانوا يتعرضوا للشتم والإهانة. حنغطي هذا الموضوع بالتفصيل بالحلقة القادمة. وها نحن ذا اليوم رح نتكلم عن آيات ما تعلمناها بالمدارس. دعاة وقتنا الحالي كمان بيحاولوا يتجنبوا التكلم عنها، حتى نحن مرينا عليها كتير، ولكن مرور الكرام من دون فهم. هاي الآيات مميزة جدا لأنها بعكس آيات أخرى بالقرآن لا تتضمن أساطير الأولين، ولا نجدها في أي روايات أخرى أو حضارات أخرى. الآيات محتواها حكر على القرآن فقط، بمعنى أن هذه الآيات هي تجسيد مباشر لطريقة تفكير وعقلية كاتب القرآن. خلونا نبلش. علمونا أن محمد رسول الإسلام بالمرحلة الأولى أتى بالحب والاحترام والمعجزات، ولكن كفار قريش لعنهم الله لم يصدقوا به وجحدوا بالحق. وما عندي أي فكرة ليش علمونا هذا الكلام، لأن القرآن نفسه يعارض هذه الرواية كما سنرى اليوم. بهذيك الفترة المرحلة المكية، لما محمد كان يواجه الناس الذين لا يؤمنون به، ما كان بيقدر يأمر بقتل وسبي نساء وسرقة أموال. أولا لأنه هو لم يكن قادر على ذلك، وثانيا لأنه لم تكن موجودة هذه الآيات، وإنما كان عندنا آيات من نوع تاني. على سبيل المثال بنقرأ أول سورة نزلت بالقرآن، سورة العلق. قبل ما نقرأ أي شيء خلونا نعمل مقدمة صغيرة معلش. الله كلي المواصفات، خالق ال7 سماوات وال7 أراضين وما بينهما، قرر يتواصل مع الإنسان، فخطته كانت أنه هو يختفي بشكل تام، لدرجة أن مواصفات اختبائه تنطبق تماما مع مواصفات الشيء غير الموجود. طبعا هو مجبور يختفي لأنه هو اختبار، الاختبار اللي هو بيعرف النتيجة تبعه مسبقا، لأنه هو قدر وكتب هذا الاختبار مسبقا. ومن بعد ما اختفى كتب لنا كتاب جميل ورائع جدا باللغة العربية بلهجة ستنقرض وتصبح غير مفهومة مستقبلا. من ثم خلق ملاكا عظيم اسمه جبريل، أيضا يحمل نفس مواصفات الشيء غير الموجود، ولكن هناك شخص واحد يستطيع رؤيته وهو محمد. ورآه محمد عندما كان وحيدا في الكهف، وأتاه هذا الملاك بالرسالة الأخيرة الجميلة التي تحتوي على أول سورة، سورة العلق، التي يفترض أن تكون مقدمة واضحة وجميلة ومحترمة لهذا الدين والإله والرسول. ولكن لا نكاد أن نصل لمنتصف هذه السورة ليبدأ الشجار والتهديد والوعيد مع أهل قريش. نقرأ: أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت الذي كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم أن الله يرى. هذا الكلام أتى لشخص اسمه أبو الحكم، أو اللي كان يسميه محمد بأبو جهل. تبديل الأسماء للإهانة هي عادة عربية قديمة تسمى بالمدح والهجاء. الشخص اللي بنحبه أو القبيلة اللي بنحبها بنمدحها، واللي بنكرههم بنهجيهم. العادة اللي لوقتنا بيستخدموها العرب، وخاصة دعاة اليوتيوب إذا بتنتبهوا شلون بيغيروا الأسماء. فهي الآيات موجهة لأبو جهل، لأنه شاف محمد عم يصلي للإله الجديد تبعه عند الكعبة، وهن من زمان كانوا يصلوا للآلهة تبعهم عند الكعبة. فأبو جهل أمر لمحمد إنه لا تصلي هون، وإلا يعني بده يعمل معه مشاكل إذا ما بيصلي. فنزلت به هذه الآيات. التكملة تبعها بتقول: كلا لأن لم ينتهي لنسفعا بالناصية. إذا أبو جهل ما انتهى عن هذا الأمر لنسفعا بالناصية. كلام غير مفهوم، لأنه كلي الحكمة كتب مرة ثانية القرآن بلغة ستنقرض وتصبح غير مفهومة، ولكن لا ضير. لنسفعا تأتي من كلمة سفع، وهي القبض على الشيء والشد، والناصية هي مقدمة الشعر، كما يقال نحن بوقتنا الحالي الغرة. فالله عم بيقول له: أبو جهل إذا ما بتنتهي عن هذا الأمر بدي شدك من مقدمة الشعر تبعك إلى جهنم. ناصية كاذبة خاطئة. ناصيته كاذبة هي مقولة عربية قديمة، مثل بوقتنا الحالي نحن بنقول والله مبين على وشك الكذب، نفس الطريقة. فليدع ناديه سندع الزبانية، بمعنى أن أنت آتي برجالك يا أبو جهل ونحن نأتي برجالنا. العرب هيك بيفكروا من زمان لوقتنا الحالي، هذا المفهوم البدوي والقبلي تبع جيب رجالك لنجيب رجالنا. فالله جل جلاله بيحكي بنفس الطريقة والعقلية تبع العرب، بدي شدك من شعرك إذا ما بتسمع الكلمة وحطك بجهنم، وجيب رجالك لنجيب رجالنا. باب الحارة ليديز اند جنتلمان، هيك الله بيحاكي الكفار بالقرآن. وبغض النظر عن هذا الكلام، أول مرة قريت هاي الآيات وفهمت معانيها، حسيت إنه كاتب هذه الآيات هو كيان يشعر بالغضب والحقد والرفض نوعا ما. والغريب إنه هذه الأمور هي مشاعر بشرية بحت. هذه الأمور تتطلب عقل بشري، وعي بشري، وتجربة بشرية لحتى نشعر فيها ونعبر عنها. فكيف الله ممكن يكون عنده هاي المشاعر نفسه وهو عم يكتب هذه النصوص؟ فمن الصعب علي تصديق أنه هذا الكلام هو كلام خالق الكون عندما يتكلم مع شخص واحد كافر من كفار قريش. ولكن وللأسف لساتنا بالبداية. ناخذ مثال آخر. رد الشتيمة بالشتيمة هو دليل على ضحالة التفكير وطفولية التفكير.
أحسن شيء فينا نعمله لما حدا يشتمنا هو تجاهل الشخص. تجاهل الشتيمة يدل على الوعي، ولكن رد الشتيمة بالشتيمة يدل على سطحية التفكير يعني والطفولية بشكل عام. We all know where this is going. نقرأ السورة اللي بتقول إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. هذه السورة كررتها كثيرا في حياتي لأني بدي أخلص الركعة بسرعة، وهي سورة قصيرة وسهلة، لكن ما بعرف شو معناها. كنت كوثر، انحر، أبتر، الله أكبر، فورا ما في داعي أعرف المعنى. ولما عرفت المعنى انصدمت. هاي السورة نزلت بالعاص بن وائل يلي قال على الرسول بيوم من الأيام يا أبتر. وأبتر هي شتيمة عند العرب أو إهانة، بمعنى الشخص مبتور النسل، الشخص اللي ما بيتكاثر وبيجيب أطفال خاصة ذكور، ولما بيموت بيروح اسمه معه أو يختفي اسمه، بسموه الأبتر. فالعاص قال على محمد يا أبتر. محمد سمعه طبعا، لكن محمد ما جاوبه لأنه هو خجول. وكما نعلم من سورة الأحزاب الآية الشهيرة أن الله لا يستحي، وهو اللي جاوب العاص بن وائل وقال إنا أعطيناك الكوثر فصلي ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الآيات فيها تخبط عاطفي بشري واضح جدا. بداية خالق الكون ترك كل شيء ونزل يشتم شخص لأنه شتم محمد. ما منكبر عقلنا بنبتعد عن الأمور، لا بنشتمه بالشتيمة نفسها. عم تقول عليه أبتر؟ لا أنت الأبتر. مو بس هيك، أول شيء مندلل محمد قدام الناس إن أعطيناك الكوثر. اختلف العلماء بمعنى الكوثر طبعا بالكتاب المبين، ولكن اتفقوا آخر شيء على أنه نهر في الجنة. فإن أعطيناك نهرا في الجنة فصلي لربك وانحر، ادعي وتعبد إلهك وكل من الأنعام اللي أنعم عليك فيها. واللي قال عليك أبتر لا هو الأبتر. مستوى الرد مثل إذا طفل صغير قال لأمه ماما عم بيقولوا علي بالمدرسة يا أفكح، فبتقول له لا حبيبي لا تخاف، رح أشتري لك آيس كريم اليوم، خلص أكلاتك واللي قال عليك أفكح هو الأفكح، إن شانئك هو الأفكح. نفس المستوى تمام. والدليل على أنه الشتيمة بشرية عاطفية بحت هو أنه العاص بن وائل لم يكن أبتر، هو عنده نسل عمرو بن العاص وهشام بن العاص، مما يعني أن الشتيمة عاطفية فقط وليست حقيقية. ودائما كنت أسأل نفسي شو كان يشعر عمرو بن العاص لما بده يتعبد ويشعر بالخشوع ويقرأ القرآن ويوصل لهي الآية اللي إله الكون عم بيوصف أبوه بالأبتر وهو بيعرف أنه أبوه لم يكن أبتر. فهل يعقل أن خالق الكون هو عم بيتكلم هذا الكلام؟ هل يعقل هذا الشيء؟ مثال آخر، التهديد والوعيد هي عادة بشرية بحت، وهي حجة من ليس له حجة. نحن البشر عادة وخاصة العصبيين لما منفشل بإيصال أفكارنا أو منفشل بالإجابة منلجأ للتهديد والوعيد. عادة رخيصة لكن بشرية. الغريب انه اله الكون يتبع هذه العادات نفسها. في كتير ايات نزلت بشخص اسمه الوليد بن المغيرة. هذا الشخص كان من اغنى اغنياء قريش واكثرهم جاها، وهو كان من اكبر اسباب فشل دعوة محمد لمدة 13 سنة. هذا الشخص طبعا ما آمن بمحمد ولا الرسالة تبعه، فأتت به الآيات التي تقول ذرني ومن خلقت وحيدا. من البداية البشرية واضحة بالآية، ذرني ومن خلقت وحيدا، اتركني عليه. نحن بالشام نقول هيك، تركني عليه. من خلقت وحيدا أن خلقته من دون جاه ومال وكذا، تركني عليه، ذرني وهو. هيك عم بيحكي الله إله الكون مع إنسان بدوي. وجعلت له مالا مدودا وبنونا شهودا. موضوع المال والبنون سنعود له لاحقا. ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيده. الوليد بن المغيرة يطمع أن يزيده إله محمد من المال والبنون، الإله نفسه اللي الوليد ما له مآمن فيه أصلا. هاي العادة بنشوفها كتير بالقرآن. إله الإسلام بيحب يسقط نفسه بأماكن هو ما كان موجود فيها، بيشوف الأشياء يلي اليهود والمسيحية مآمنين فيها مسبقا وبيسقط نفسه فيها. أنتم آمنين بأصحاب الفيل، ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. أنتم آمنين أن السماوات والأرض كانتا مطبوقات وإلى آخره، ألم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا وإلى آخره. إله الإسلام روح قلبه إسقاطات. نكمل. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. ما رح زيده ولا رح فيده لأنه كان ما بيآمن بآياتنا. فشو الحل من الإله الحكيم والرحيم لشخص ما اقتنع بالآيات؟ سأرهقه صعودا. يعني فورا إن لم يقتنع بآياتنا بشكل أعمى سأرهقه صعودا. هذا هو الحل المثالي، ما في نقاش. إله الإسلام ما بيحب يناقش، عذاب فورا. أرهقه صعودا يعني بده يطالعه على جبل من نار بجهنم، وهذا الجبل سيذيب يداه ورجلاه وهو يتسلق، وسيتكرر الموضوع مرة وراء الأخرى. وطبعا لا تستغربوا أعزائي المشاهدين، جهنم يلي يفترض تكون ببعد آخر نحن ما فينا نستوعبه، فيها هضاب وجبال ووديان مثل الكرة الأرضية تماما. الأشياء اللي هي سبب ظواهر طبيعية، تقلب القشرة الطبيعية تبعنا هي سببت هذه الأشياء نفسها موجودة بجهنم. نكمل. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر. هي لحالة شتائم لكن ما حندقق عليها. ثم نظر
ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر. المعنى المجمل لهذه الآيات اللي حشارك الروابط تبعه أكيد هو أن الوليد بن المغيرة كان له نظرة مختلفة عن محمد في ذلك الزمان. أغلب الناس في هذاك الوقت كانت تتهم محمد على أنه كاذب ومجنون وشاعر ومفتري، كل الكلام موجود بالقرآن. الوليد كان عنده نظرة مختلفة، هو رأى بعد ما فكر بهاي الآيات وسمعها وحبها وقال المقولة الشهيرة تبعه الحلاوة والطلاوة والقرآن، أعجب بهذه الآيات، ولكن قال إن هذا إلا سحر يؤثر. محمد ساحر، هو لا يكذب، ليس بشاعر وليس بمجنون وإلى آخره، هو ساحر، وإن هذا الكلام هو كلام البشر. فالزلمة استخدم عقله وفكر وسمع الآيات وقرر بأنه هي صناعة بشرية. فشو العقوبة مرة تانية تبعه؟ سأصليه سقر، يعني سأغمره في الجحيم. الإنسان يلي سمع آياتنا وفكر فيها ووصل لاستنتاج أنها صناعة بشرية، شو العقوبة تبعه؟ طبعا الله ما بيحب يقنع الإنسان ويأتي بالحجة والبيان. سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19. طبعا أعزائي المشاهدين يمكن تسألوا لماذا 19؟ لماذا لم يستخدم الله رقمه المفضل اللي هو 7 أو مثلا 8 أو أي رقم آخر؟ الحقيقة أنه إله الإسلام الذي يكتب النصوص الشعرية العربية يلزم نفسه بالقافية. هو عم بيكتب مثل الشعراء، بيلزم نفسه بالقافية، بيغير معاني الكلمات أحيانا أو كلمات جديدة ليلزم نفسه بالقافية. مثل الآية الشهيرة بتقول ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. عرش الرحمن بيحمله 8 ملائكة لسبب ما. الله والعرش تبعه متأثر بالجاذبية، ما حدا بيعرف ليش، ولكن بيحملوه 8. وبنسأل نفسنا لماذا 8؟ ما هي الحكمة من هذا الرقم المميز؟ وما في أي حكمة طبعا ولا أي شيء مميز. إذا بنطلع على القوافي الآنفة والقوافي الآتية ببين معنا لماذا 8. ومرة ثانية إله الكون عند كتابة هذه النصوص يجد نفسه ملزم بالقافية. ولكن هناك شيء آخر غريب في هذه الآيات. إذا انتبهنا في المقطع اللي بيقول وجعلت له مالا مدودا وبنينا شهودا، موضوع المال والبنون، العرب هو مفهوم قبلي عربي بحت. الشخص الذي له الكثير من المال والبنون قيمته الاجتماعية أعلى من غيره. لوقتنا الحالي تقريبا هذا الشيء موجود. فمنشوف أنه بالفترة المكية موضوع المال والبنون يتكرر كثيرا في القرآن. الغريب أنه محمد في تلك الفترة لم يكن له مالا ولا بنون، وكأن نقص محمد في هذا الشيء كان له تأثير مباشر على هذه الآيات، وحاشا لله. ولكن لو فكرنا فيها شوي منشوف أنه إضافة المال والبنون في هذه الآيات ليس لها أي قيمة أبدا. إذا منشيله ما بيتغير شيء أبدا، بتضل القصة واضحة. شخص سمع كلام القرآن ولم يؤمن به وله جهنم أو له عذاب شديد. ليش المال والبنون؟ وكأن الله يشعر بالغيرة من هذه الأمور، مثل الصورة الشهيرة تبع أبو لهب، تبت يد أبي لهب وتب. موضوع كتير عادي، يعني إله الكون عم بيقول لشخص فلتهلك يداك، ما في مشكلة. ما أغنى عنه ماله وما كسب. مال شو دخل الموضوع هون؟ شو جاب المال وما كسب على موضوع من هو رايح لجهنم، هو وامرأته حمالة الحطب؟ شو دخل؟ منين إجا موضوع المال؟ ليش محشور هون؟ القصة عاملة مثل إذا شخص عنده عقدة نقص بطريقة معينة بيحب يظهرها بكل قرنة. يعني مثل أنا لو أنا أصلع ومزعوج من الموضوع، ما عندي تقبل له، بيجي شخص بيسبني بيقول لي يا قصي أنت غبي، فأنا بقول له لأنه أنت في شعرك حلو مفكر حالك أنت أذكى مني. شو دخل الشعر؟ من وين إجا موضوع الشعر؟ ليش عم تذكره بكل قرنة وكأنه عقدة نقص الشعر عندك هي سبب ذكرك للموضوع بكل قرنة؟ الآيات مع المال والبنون عاملين نفس الشيء تماما بالقرآن. على سبيل المثال خلينا نعمل تجربة صغيرة لنتأكد. لو استأصلنا آية ما أغنى عنه ماله ما كسب، لن يتغير معنى السورة. تبت يد أبي لهب وتب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. معنى السورة بقي واضحا له بل أوضح من قبل، مما يعني أن ما أغنى عنه ماله وما كسب هي إسقاط إضافي فقط، وهذه الإضافة لها مصدر، برأيي مصدر بشري بحت، عقدة نقص أو شعور بالغيرة. ناخذ مثال أخير اللي هو أيضا عن الوليد بن المغيرة. كما ذكرت سابقا، الوليد بن المغيرة كان من أهم أسباب فشل دعوة محمد بالمرحلة الأولى. اللي كان يصير إنه محمد يتلو على أتباعه اللي هن عددهم قليل جدا، وهن كانوا بسطاء قريش فينا نعتبرهم، كان يتلي عليهم الأساطير الأولين. أتباع محمد كانوا يفكروا إنه هذه المعلومات لا أحد يعلم بها إلا محمد، ومحمد يأتي بمعلومات جديدة كليا بما يسمى بفيضات، يفيض عليهم بالمعلومات. تماما كما نرى بعض الشيوخ في وقتنا الحالي يجمعون الجهلة ويأتون بمعلومات من الويكيبيديا وغيرها، ويعتقد هؤلاء الجهلة أن هذا الشيخ يأتي بفيضات خارجية من عنده لا أحد يعلم بها. فالذي كان يفعله الوليد والنضر بن حارث وغيرهم أن يأتوا بهذه الكتب وهذه الأساطير ويتلوها على أتباع محمد ليروهم أن محمد ليس على شيء.
فالفكرة انه رسولكم ما عم بيجيب هذا الكلام من عنده، هذا الكلام قديم وموجود، انه حرفيا اساطير الاولين. فلهذه الأسباب نزلت الآيات التي تقول الكلام هنا موجه للوليد بن المغيرة. طبعا بعد ما ننتهي من هذا الكلام رح يبين معنا مفهوم الشخصنة والهجاء، أنه إله الكون يستخدم الشخصنة ضد البشر. كتير غريب هذا الموضوع. ولكن لا تطع كل حلاف مهين، بمعنى أنه لا تصدق الناس اللي بتحلف كتير. اللي بيضل بيحلف بشكل دائم هو شخص نوعا ما كاذب أو ضعيف الحجة، وأنا معه بهذا الموضوع لإله الكون، يعني أنا أتفق مع هذا الشيء. ولكن الغريب أنه الله عز وجل نسب أنه هو نفسه بيحلف بالقرآن، دائما عم يحلف. فهو رب السماوات والأرض والنجم إذا هوى والسماء والطارق، وبيقسم بيوم القيامة وبنفس اللوامة ومواقع النجوم ومشارق والمغارب، وبنفس الوقت هذا الإله نفسه بيقول لك ولا تطع كل حلاف مهين. anyways، هماز مشاء بنميم، بمعنى الشخص اللي بيضل بيتدخل بين الناس ليشرح لهم اشياء هن ما سالوه عليها وبنم، يعني بيحب النميمه. مناع للخير معتد اثيم، شخص بيحب يمنع الخير وبيتبع المعاصي والشهوات والى اخره. عتل بعد ذلك زنيم، العتل يعني شخص متكبر او متعجرف، والزنيم هو ابن الزنا. يعني اله ما في مزح، ابن الزنا، الشخص مجهول الاب. اله الكون عم بيوصف انسان مزعوج منه على انه ابن زنا. العرب من زمان ولوقتنا الحالي للأسف وبغباء بيعتقدوا أنه موضوع ابن الزنا، وإن كان الإنسان ابن زنا أو مجهول الأب، هي شتيمة أو عبء يحمله الطفل نفسه. الولد اللي بيولد عن زنا أو بيولد مجهول الأب بيحمل العار مع أنه ما دخله. تفهمنا هي المشكلة. العرب من زمان وللأسف لوقتنا الحالي عندهم نوع من عدم استيعاب المنطق. ما عندي مشكلة، كيف إله الكون بيفكر بنفس الطريقة، كيف خالق السماوات والأرض بيفكر بنفس الطريقة. هي اللي ما في منها مخرج. نكمل. إن كان ذا مال وبنين، رجعنا لنفس القصة تبع المال والبنون. عنده عقدة كاتب القرآن من هاي القصة. أي حد عنده مال وبنون بدي يذكره بالموضوع كل ما بيشتمه. فما خطيئة هذا الشخص؟ هذا الشخص الحلاف المهين الهماز الأثيم العتل الزنيم اللي عنده مال وبنون ما بعرف شو عمل، شو هي الجريمة تبعه؟ إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. الجريمة التي تستوجب هبوط إله الكون ليتكلم نيشان، مثل ما بيقولوا اخوتنا بالمغرب، ليتكلم نيشان مع بدوي عاش من 1500 سنة ويقول له يا أثيم يا ابن الزنا. آياتنا عم تقول عليها أساطير الأولين؟ ما هي أساطير الأولين باعتراف المسلمين نفسهم. روايات القرآن أغلبها من الدين اليهودي والمسيحي. وين المشكلة الموضوع؟ ولكن طبعا هبوط الله لم يكن هدرا، لأنه نزل مو بس ليشتمه، نزل ليعلم له على وشه سنسمه على الخرطوم. رجعنا لمفهوم باب الحارة. أبو شهاب على قام مع أبو النار، يا بيلا حعلم لك على وشك. إله الكون اللي خلق المجرات الجميلة نحن عم نتغنى فيها ونعمل مناظرات لنتأكد إن كان موجود، بيحكي مثل العرب اللي عاشوا من 1500 سنة، وللأسف اللي بعدهم موجود لهلا لوقتنا الحالي بيحكي مثلهم. طريقة تفكيره بالشتم والإهانة والشفترة مثلهم تماما. وكأن الآيات لا تأتي من كيان كلي مواصفات، وإنما تأتي من رجل كان بينهم. مرة تانية وحاشا لله طبعا. وصف الإنسان بالحيوان لهدف التصغير والتحقير هو استخدام بشري بحت وعاطفي أيضا. المفهوم ينبع من استيعاب نسبي لنا نحن كبشر أننا أعظم وأفضل من الحيوانات، وأن الحيوانات أقل قيمة. فمن هنا ينبع موضوع الشتم والإهانة بالتسمية بالحيوانات أو الوصف بالحيوانات. إله الكون الذي يفترض أنه خلق كل شيء، الحيوان والإنسان، لا يجب أن يرى هذه المفارقات، لأنه خلق كل شيء بشكل مميز ويحب كل شيء. فتصغير وتحقير الحيوان على أنه أقل من الإنسان لا يجب أن يكون موجود بالمفهوم الإلهي. ولكن الغريب أن القرآن مليء بهذه الآيات. أم تحسبوا أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام. يعني عم يوصف الكفار بالحيوانات كالأنعام، والحيوان هون يستخدم على أنه غبي وضال وأقل قيمة. والدليل هي الآية اللي بعدها فورا أو تكملة الآية نفسها، بل هم أضلوا سبيلا. مفهومنا الأنعام ضالة وغبية وأقل بالقيمة، وهؤلاء الناس الذين لا يؤمنون بآياتنا أضلوا سبيلا من الأنعام، يعني أغبى من الأنعام. هكذا يتكلم إله الكون. آية ثانية عن الناس الذين لا يؤمنون بالإسلام، وهي الآيات يمكن استخدامها لوقتنا الحالي، ليست محددة مثل مثلا آيات الوليد بن المغيرة وإلى آخره. هي الآيات شاملة. الناس اللي ما بيآمنوا بالإسلام مثلهم كمثل الكلب، إن تحمل عليه يلهث وأن تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فأقصص القصص لعلهم يتفكرون. يعني هدول البشر اللي ما بيآمنوا بآياتنا الجميلة، هدول الكلاب والحيوانات، احكي لهم آياتنا، اقصص عليهم القصص لعلهم يتفكرون. هالحيوانات هدول. هي الآية موجهة لليهود، وهذا الشيء طبعا ما في له أي علاقة بازدراء الأديان أكيد. الآية بتقول مثل الذين
حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. هذا الكلام نفسه من الإله اللي بيقلنا ولا تنابزوا بالألقاب، من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير. هي الآية هي المفضلة عندي، لأنه حسب الرواية الإسلامية هذا الشيء حصل بالفعل. كان في قرية تاريخيا لليهود الله حول بعض البشر لقردة وخنازير، ولذلك المسلمين في وقتنا الحالي يقولون اليهود يا إخوان القردة والخنازير. من هؤلاء الذين اعتدوا في السبت من مسخ قردة وخنازير، وإذ القرية كلها قردة وخنازير، فالناس لم تعلم أنهم مسخوا، فلما دخلوا القرية أصبح القرد الممسوخ يعرف هذا من أقربائه، هذا من أصحابه، يأتي إليه ويبكي، وكذلك الخنازير، فبكى معهم القوم. فيقول ابن عباس فعلم كل قوم من مسخ من أهله. لذلك يعني قد يكون واحد منهم عمه قرد، لا أخ لم يمسخ قرد، أخوه مسخ قرد وظل قردا إلى أن مات. صحيح. أبناء الأخ الثاني إيه؟ من عمه قرد. صحيح. لا هم أحسابهم وأنسابهم قرود. كتاب تاريخي من دون أي دليل بيقول إنه البشر تحولوا لقردة وخنازير، هي حقيقة مطلقة ما في أي نقاش فيها أبدا. لكن نظريات علمية وحفورات وأدلة جينية على أنه البشر هن عندهم أسلاف مشتركة مع الحيوانات، هذا كذب وخرافة. أنا لا أعلم إن كان هناك إله أو خالق للكون، ولكني أعلم أنه إله بهذه المواصفات يتكلم بهذه الطريقة غير ممكن الوجود. لا يمكن أن يكون إله كلي المواصفات ويتكلم أو يتصرف أو يفكر بهذه الطريقة. حتى إنسان بشري عادي إن كان فعلا شخص جيد لا يمكن أن يتكلم ويفكر بهذه الطريقة، إذا كان بشر، ناهيك عن إن كان إله كلي المواصفات. والجزء الأخير من هذا الفيديو هو ليس فقط دليل على أن إله بهذا التفكير غير ممكن الوجود، هو أيضا دليل على أن هذا الكتاب لا يمكن أن يأتي إلا من عند البشر. هناك العديد من الآيات في القرآن التي لا يوجد لها أي فائدة إلا لشخص واحد فقط وهو محمد. الكتاب الذي يفترض أن يكون هدى للعالمين، رسالة لكل زمان ومكان، يوجد فيه آيات ليس لها أي فائدة أبدا لأي زمان وأي مكان إلا لشخص واحد في زمان واحد ومكان واحد. شارك معكم بعض الآيات. هي من الآيات اللي كانت من أول أسباب تشكيكي بالدين، وصدقوا أو لا تصدقوا ليس لها علاقة بالقتل والسبي والنكاح والاغتصاب والى آخره. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. سبب نزول هذه الآية هو أن الرسول في ذلك الزمان سمع بشخص أراد الزواج من عائشة من بعد وفاة محمد. كلنا بنعرف أن محمد كان كتير كبير بالعمر لما تزوج عائشة، فمن الطبيعي لما يموت تكون عائشة لسه صغيرة، ففي شخص أراد الزواج من عائشة من بعده، فنزلت هذه الآية. تفسير الآية بنقرأ عن ابن عباس في قوله تعالى وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله، قال نزلت في رجل هم أن يتزوج بعض نساء النبي صلى الله عليه وسلم، قال رجل لسفيان أهي عائشة؟ قال قد ذكروا ذلك. ولو حابين تعرفوا من هو الشخص الذي هم بزواج عائشة من بعد وفاة الرسول، بنقرأ بالتفسير بالمأثور، أو لا خلينا نعمل مثل هامان، التفسير بالمأثور للسيوطي الصفحة 112 عن قتادة قال طلحة بن عبيد الله لو قبض النبي تزوجت عائشة، فنزلت وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله. وطلحة هو مش شخص عادي، شخص سوقي. طلحة هو من المبشرين بالجنة، يعني من المقربين من محمد، مما يعني أنه لم يرى ضيرا في ذلك، لم يرى ضيرا في طلب عائشة أو التكلم عن زواجه من عائشة في المستقبل. فنزلت الآية عندها فورا. سبحان الله، الآيات بتتماشى مع مشاعر محمد تماما، لأنه محمد غار من الموضوع الله كتب له الآية فورا. الإسلام بهذاك الوقت كان عمره ما يقارب 17 أو 18 سنة. طول هي المدة من ذكر أي شيء عن موضوع عدم الزواج من زوجات الرسول ولا مرة. المرة اللي طلحة مبشر بالجنة طلب فيها أو قال فيها سيتزوج عائشة نزلت الآية فورا. وكل هذه الآيات ليس لها أي فائدة لأي زمان أو أي مكان إلا إرضاء رغبات محمد في وقت معين فقط. هذا الكلام ما فينا نطبقه بوقتنا الحالي على أي شيء، هي روايات بس عن محمد كيف عم بيحاول يمشي الأمور حسب رغباته، تماما مثل الآية أو الهدية المميزة التي أتت لمحمد فقط عدا كل المسلمين، التي تقول يا أيها النبي إن أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن، يعني دفعت لهم المهر تبعهم، العقد الزواج والمهر والى آخره، وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك، يعني السبايا والهدايا واللي أخذتهم بالحرب بالاغتصاب بعد ما بيقتلونهم أزواجهم بيغتصبوا النساء بياخذوهم ملك يمين، وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك. يعني فعلا آيات لا أحد يستطيع أن يأتي بمثلها. اللاتي هاجرنا معك، هي الآية وتكملتها، لكن حنوقف شوي هون.
فيها هدية خاصة للرسول، الشخص الوحيد اللي بيستقبل الوحي سبحان الله، هو الوحيد اللي استقبل هدية خاصة بالملاك نفسه اللي ما حدا بيشوفه غيره، وقال له إنه الله سمح لك تتزوج قد ما بدك، عدد لا نهائي من الزوجات ومن ملك اليمين والى اخره. طبعا المسلمين بحق لهم يتزوجوا 4 فقط، وايضا ملك يمين ما في رقم معين، ولكن الزواج من 4 فقط. الرسول مسمح له يتزوج قد ما بده، ولكن الهدية لا تنتهي هنا فقط، لأنه الزواج فيه عقد وفيه مهر وإلى آخره. فالهدية تمتد وتقول: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. موضوع الهبة والاستنكاح هنا لا يستوجب عقد أو مهر أو أي شيء، بيفوت عليها فورا. يعني بس بتيجي واحدة بتقول له وهبتك نفسي، بيقدر يمارس معها الجنس فورا من دون عقد، من دون شهود حتى، ومن دون إذن حتى. الروابط كلها رح تكون مذكورة حتى تروحوا تقروها. ميزة الزواج عند الرسول هي أنه غير مجبر عدا المسلمين، غير مجبر بالعقد والإذن والمهر، طالما سلمت نفسها للنبي أو وهبت نفسها للنبي خالصة لك من دون المؤمنين فورا. عائشة كانت مصدومة بهذه الآية، فقالت: ألا تستحي المرأة أن تعرض نفسها بغير صداق؟ العقد الزواج بشكل عام فيه مهر مقدم ومؤخر وإلى آخره، حتى من زمان مو بس عنا. فهي مستغربة عائشة كيف النساء عم بتقدم نفسها للرسول وما في داعي لا لعقد ولا لإذن ولا لشهود ولا أي شيء أبدا. فأنزل الله عز وجل، يعني فورا عائشة أول ما استغربت فورا الله لقى الحل: ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناحا عليك. معنى الآية: من شئت قبلتها ومن شئت رددتها. يعني النساء اللي بيسلموا حالهم لإلك أو بيهبوا حالهم لإلك، أنت بتقرر اللي بدك بتقبلها واللي بدك بترفضها. ومن رددتها فأنت فيها أيضا بخيار بعد ذلك، إن شئت عدت فيها فآويتها. يعني اللي أنت رديتها وقلت لها مو عاجبتيني أنت، مع الوقت إذا غيرت رأيك فيك تروح لعندها مرة تانية، ومرة تانية من دون شهود، من دون إذن، من دون مهر، تدخل فيها فورا، ممارسة جنس فورا. لخص لكم الموضوع كله بشكل مفهوم، وبتمنى تقرأوا المراجع والمصادر اللي حشاركها. الرسول عطى لنفسه هدية خاصة، أو إجت لعنده هدية خاصة من الإله، إنه مسمح له يتزوج عدد غير محدود من النساء عدا كل المسلمين. موضوع ملك اليمين من السبي والعبيد والاغتصاب مفتوح للجميع، ما في مشكلة، ولكن الزواج اللي هو مسموح 4 فقط للمسلمين، بالنسبة للرسول هذا الشيء غير موجود، يتزوج عدد غير محدود. من بعدها اجت رسالة تانية فيها هدية تانية. الزواج فيه مشاكل، فيه عقد، فيه شهود، فيه صداق اللي هو المهر وإلى آخره، ولكن الرسالة الجديدة كانت إنه حتى هذا أنت معفي منه، ما في داعي للشهود ولا العقد ولا أي شيء. الامرأة نفسها حتى إذا وهبت حالها لك جاهزة فورا خالصة لك. زوجة الرسول استغربت لما شافت النساء عم تسلم حالها للرسول من دون صداق، من دون شهود، من دون أي شيء، من دون إذن حتى. استغربت شو هذا اللي عم يصير. فجاب لها آية تانية بيقول لا، الرسول يرجي من يشاء ويؤوي إليه من يشاء. يعني هو بيأجل وبيأخر، هو على كيفه، هو بيقرر. يعني الموضوع مو مفتوح مثل ما أنت متخيلة. فعندها قالت عائشة: الشيء الذي خطر على بال كل شخص من 1500 سنة سمع هذا الكلام، وكل شخص يسمع هذا الكلام الآن، بالحديث الصحيح الذي قالت فيه: إني أرى ربك يسارع في هواك. ما عندي أي شيء ضيفه على كلام عائشة أبدا، ولكن بسبب هذه الآيات تبع وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للرسول، الرسول كان بقى يمشي بين الناس يشوف نساء حلوين يعجبوه، وكان يطلب منهم إنه يهبوا نفسهم له. كان يشوف بنات حلوين يقول لها هبي نفسك لي، وحتى لما ترفض كان يتحرش فيهم جنسيا. هذا الرسول نفسه اللي أنا بيوم من الأيام ما بكذب، أنا كنت أخشع وأبكي لما ينذكر اسمه، كنت حس بالخشوع وأبكي: يا حبيبي يا رسول الله. لما بلشت أقرأ هاي المصادر تغيرت نظرتي له كليا. تخيلوا الرسول عم يشوف نساء حلوين بالشارع عم بيقول لها هبي نفسك لي، ولما بتقول له لا بروح بيتحرش فيها جنسيا ليحاول يغير لها رأيه. بنقرأ بصحيح البخاري الحديث الصحيح عن موضوع هبي نفسك. خرجوا الصحابة مع الرسول لمكان ما وجلسوا إلى آخره لحتى وصلوا لعند بيت أميمة بنت نعمان، ودخل الرسول على أميمة بنت نعمان بن شراحيل ومعها دايتها حاضنة لها. فلما دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم: حبيبي يا رسول الله خير المرسلين، شو قال له؟ قال الرسول: هبي نفسك لي. شاف امرأة جميلة عجبته فاستخدم الآية، اجت هدية خاصة له وقال له هبي نفسك لي، بمعنى خلينا أنا وياك نمارس الجنس من دون إذن، من دون شهود، من دون صداق، من دون أي شيء أبدا، هبي نفسك لي. فأجابت أميمة الرسول اللي كان على ما يبدو صيته معروف جدا أنه هو شغلة عظيمة: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ يعني عم تقول له بدك الملكة توهب نفسها لواحد سوقي؟ صيت رائع جدا عن خير المرسلين. فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن،
يعني حط إيده عليها لما قالت هذا الكلام. التفسير بفتح الباري هو على النحو الآتي: ولهذا أراد النبي أن يطمئنها لما حط إيده عليها، وأن يبعث السرور في نفسها، فأمال يده الشريفة إليها وشرع في ملاطفتها ومداعبتها لعلها تراجع نفسها. أنا نبي جايتني هدية خاصة من إله الكون اللي هي إنه امرأة وهبت نفسها لي. بفوت لعند امرأة جميلة بيعجبني شكلها، بقول لها هبي نفسك لي، ولما بترفض وبتقلي بدك الملكة توهب حالها لواحد سوقي، ببلش بداعبها وبحط ايدي عليها بتحرش فيها، بلكي بتغير رأيها. فمن بعد ما حط ايده الشريفة عليها ليداعبها لكي تسكن من رحمته، فقالت أعوذ بالله منك. وهي ردة فعل طبيعية لامرأة يتم التحرش بها، تتعوذ بالله فورا أو بأي شيء بتآمن فيه. فقال الرسول قد عثت بمعاذ، ثم خرج وأرسل أنه خلص. فهون عنا رسول الرحمة خير المرسلين، اجته آية خاصة لامرأة إذا وهبت نفسها له، وهو راح بيطلب من النساء، بيشوف واحدة حلوة بالشارع بيطلب منها هبي نفسك، وإذا ما وافقت بيتحرش فيها على أن تغير رأيها، وإذا تعودت بالله بيتركها. هي الرسالة ناخذها من هذه النصوص. ولكم الترقيع الذي أتى به الشيوخ في هذه الرواية. الترقيع هو أن الرسول كان متزوجا بها ولكنه هجرها وعاد لها بعد حين. لما صارت هي القصة بصحيح البخاري بيقولوا كان هو متزوجها لكنه هجرها ورجع لعندها. طيب إذا متزوجها ليش ليقلها هبي نفسك لي؟ كان بيقدر يفوت عليها فورا. وإذا متزوجها كيف زوجته بتقول له أتهب الملكة نفسها للسوق أو لواحد سوقي؟ كيف هذا الشيء ممكن يصير؟ وبعرف إنه طريقة كلامي رح تكون مزعجة للبعض، أعلم ذلك، ولكن هذه هي النصوص وهذه هي الحقائق من النصوص الإسلامية. وهي النصوص اللي أبدو على أني مرتاح وأنا عم بحكي فيها اليوم، بيوم من الأيام كانت عملت لي أزمة نفسية، كانت عملت لي صدمة فكرية ما عم بعرف شلون أخرج منها. ولكن وللأسف القرآن مليء بهذه الآيات الصادمة من نفس المستوى، مثل موضوع زواجه من زينب. محمد عنده ولد بالتبني اسمه زيد، الولد اسمه زيد بن محمد، تبناه محمد بيوم من الأيام. بهديك الفترة محمد كان عنده نساء كثيرات، وكان عنده موضوع ملك اليمين مفتوح والسبي والاغتصاب وإلى آخره، وكان عنده موضوع من وهبت نفسها له، كله شغال. ومع ذلك أغرم بزوجة ابنه بالتبني زينب، حتى هي ما نفدت. فسبحان الله، الله ترك الكون مرة تانية وكتب له آية خاصة لتحريم التبني، الشيء الأكثر إنسانية بالعالم. أكثر شيء فينا نعمله إنساني بحياتنا هو التبني، محرم بالإسلام لأسباب واهية جدا طبعا، واللي هي زواج محمد من زينب. وآية تانية بتقول له لزيد طلقها لحتى محمد يتزوجها. وأنا يفترض أن أقرأ هذه الآيات وأشعر بالخشوع والحب والروحانية. آيات هي بطولات جنسية لشخص واحد فقط بكتاب يفترض أن يكون هدى للعالمين، ولكن آيات ما لها أي فائدة غير لشخص واحد عاش بمكان وزمان معين. وبعرف أنه في كتير ناس بتشوفني على أني مرتد وحاقد على الدين الحق وجاحد، وبعرف أتفهم ذلك. ولكن بيوم من الأيام وأنا عم بقرأ هذه الآيات والأحاديث حتى كنت دائما أقول لا يمكن أن يكون إلهي بهذا الغباء أو إلهي بهذا المستوى الشتم وإلى آخره، لا يمكن أن يكون رسولي بهذه المواصفات المقرفة. لكن وصلت لمرحلة ما عاد قدرت رقع، ما عاد في مجال للترقيع، ولقيت حالي مجبر على رفض هذا الكتاب اللي ليس فقط واضح أنه صناعة بشرية، وإنما واضح أنه صناعة شخص واحد فقط يمشي الأمور حسب ما هو يبغى. ومثل العادة لا تنسوا عدم مشاركة هذا الفيديو إذا كنتوا عايشين بمجتمعات إسلامية، خاصة إن كانت متعصبة، لأن ذلك قد يكون له تأثيرات سلبية على حياتكم. فيكم تعملوا لايك، لأنه اللايك والديسلايك ما في أسماء أو معلومات، هو أرقام فقط على اليوتيوب، ففيكم تعملوا لايك. فيكم تكتبوا كومنت إذا حساب وهمي، لكن مشاركة يكونوا حذرين فيها. ومثل العادة والأهم، دائما حبوا بقلبكم بس فكروا بعقلكم. Peace.